أهلين وسهلين، كيفك؟ مرحبا، على الحدود. شو أخبارك؟ منيحة، من وين أنتو؟ من العراق. أهلا وسهلا فيكم ومنورين، وأهلا بكل أهل العراق. غني لنا. شو أغني؟ شو أغني؟ ما أعرف أغني، بس عندي شعر. ثواني بس. يا أمه خرب لي. ثواني بس. ليش عم تضحك؟ ها؟ ليش عم تضحك؟ حظي. بس بدي سكر الباب عشان بلاش يجي بابا. okay ثواني. يمني اذا يجيك البابا يا ويل. يا تعال خلاص. تعال بدنا نحكي ولا لبنانية. أم العربية كله يشوفنا، بس زين أم الكردية كلنا نايمين. okay بس كنت عم بسكر الباب عشان بلاش حدا يجي. والله يمنا لو ابنية يحكي ويجي بابا تصير مشكلة. المقبرة منتظرة. لا لا ما رح يجي، سكرت الباب. سكت الحمد لله والشكر ما اجانا. انت شو اسمك؟ اسمي سميرة، بس بالبرنامج هيدا اسمي إيما. شو اسمه؟ سميرة. سميرة. عاشت الاسامي. ما شاء الله عليكم. مرحبا، قد ايه اعماركم؟ قد ايه عمرك؟ انا؟ شو تسوي؟ عم بحضر على اليوتيوب. شو تحضر على اليوتيوب؟ شو تحضري؟ عم تحكي؟ خرب لي سكي والله. الو الو. شو بتعملي؟ والله العظيم ولا شيء، بحضر على اليوتيوب. سكري ونامي. هلا بسكر. سكري ونامي، سكري ونامي يلا. انا بقول لك هي ما في حدا، عم بحضر على اليوتيوب، ليش انت هيك؟ شوف ما في حدا. الو. والله ما في حدا. الو. سكري ونامي. هلا بسكر. يلا بسرعة. ما في، هاي بتفرج على الشوارع على اليوتيوب، تعال شوف ما في حدا، بس بشارع سيارات عم بتفرج ولا اشي فيه. خلص هلا بنام. نامي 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 عليك حيطة. يلا يلا خلاص خلاص خلاص. خرب لي سكي والله، خرب لي سكي والله. Oh my god! Oh my god! الكاميرا الخفية. Oh my god! والله جديد. Oh my god! انت ليه وقفت انت؟ ها؟ ليه وقفت؟ بدي نزم على اهلي. ما شاء الله ما يشوف.